واحد من اكثر الادوية اللي صار عليه ابحاث ومن اشهر ادوية التنحيف اللي انت او واحد من ربعك اكيد سامعين به. هذا الدواء من قد ما امن اكو اكثر من 100 مليون وصفه سنويا بس بامريكا. آمن لدرجة حتى الحوامل ممكن ياخذوه ومن عمر 10 سنوات فما فوق. هذا الدواء اسمه ميتفورمين أو ميتفورمين. مثل ما تعرفون وشرحنا بالحلقة السابقة، عنصر من عناصر الأكل هو الكربوهيدرات. هذا الدواء يمنع امتصاص الكربوهيدرات، هاي رقم واحد. رقم اثنين، يزيد استعمال الكربوهيدرات داخل الجسم، لذلك لازم تاخذه بعد الأكل أو مع الأكل. ممكن يسبب خربطة بالبطن، إسهال أو غازات. به اكثر من جرعة واكثر من قوه، بس على الاغلب راح تاخذه مرتين باليوم بعد الاكل. سعره رخيص كلش. تعال تعال، قبل ما تستعجل وتروح تاخذه من الصيدليه، الابحاث تقول انه هذا الدواء ممكن يساعد بنزول 3 الى 4 كيلو بالسنه. شكلك تحمست، لذلك اكو نصيحتين زيادة اسمعهم من عندي. اذا حبيت تاخذه او تبدي به، اخذ الحبة طويلة المفعول مكتوب عليها XR، وسوي تحليل فيتامين B 12 كل فترة، واخذ مكملات فيتامين B 12، واستمر على الدايت يا بطل.